فالسلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الدرس السابع عشر يعني من سلسلة جافا سكريبت للمبتدئين. الدرس السابق كما كنا شفنا كيفاش يعني زدنا دي ستيلو للتايتل من بعد ما ريكوبيريناه يعني بهاد الكويري سيليكتورز. فدابا شنو غادي نشوفو شي حوايج اخرين. فغادي نشوف مثلا كيفاش نريكوبيري، يعني بغيت انا نريكوبيري لا فالور اللي عندي في هاد لو شون هذا. فغادي يعني نشوف. فأول حاجة خصني يعني كما ديما نعطي لهداك لو شون، يعني نعطيه واحد الايدي ولا كلاس. ومن الأحسن أن ديما تعطيه ايدي، حيت كما قلنا الكلاس كتريتورني لك يعني الراي، فالايدي كيريتورني لك يعني غير إليمون واحد. نعطيو مثلا فيلد ولا شي حاجة. ففيلد مثلا دابا انا عطيتو الايد فيلد، فإلا بغيت نريكوبيريه كنريكوبيريه كما قلنا. نقدرو نخدمو بهاد كويري سيليكتور ولا نخدمو بكيت اليمنت باي ايدي. فغادي نعطيوه فيلد اللي هو الايد ديالو. فدابا مثلا دابا انا بغيت نريكوبيري لا فالور اللي كاينه فيه، فغادي ندير مثلا اليرت. نقدرو نبدلو هنايا نحيدو هاد التايتل نسميوها فيلد. فغندير فيلد بوان فاليو. فهكذا باش كنريكوبيري لا فالور نتاع لو شون. فدابا الا جيت لهنايا و اكتواليزيت فما عطاني والو، حيت ما فيها حتى شي حاجه. فإلا بغيت مثلا نريكوبيري يعني لا فالور ديال هاد الاخر، فخصني ضروري ما يكون عندي واحد ليفينمون. فشنو هو ليفينمون؟ فاليفينمون هو مثلا الا كليكيت هنايا في هاد روشيرش، هذا راه ايفينمون. الا حطيت الكيرسور هنايا راه ايفينمون. الا جبت لا سوري من فوق هاد لو شون راه ايفينمون. فهادو هما لي زيفينمون. فدابا الا بغينا مثلا نافيشيو شي ايفينمون، ففقط غادي ندير مثلا ندير فيلد، مثلا نزيدلو الفيلد. ففيلد ما كتكتبش هكذا، كتكتب هكذا فيلد هكذاك. فيلد مثلا بغيت نزيدلو ليفينمون، فكاين واحد الفونكسيون في الجافا سكريبت اللي سميتها اد ايفنت ليستنر. هي هادي اد ايفنت ليستنر. فكنزيدو له ليفينمون. فكاين بزاف ديال لي زيفينمون في جافا سكريبت، فهما كاينين هنايا. فكيعطيك دراج مثلا، دراج ماوس داون، ماوس انتر، ماوس ليف، ماوس اوفر. فناخدو هاد ماوس اوفر نديرو مثلا هنايا. ماوس اوفر هي ملي كيدوز مثلا لاسوري كتحط فوق لاسوري كتحط من فوق لو شون. فملي كنحط لاسوري من فوقو هذا هو ليفينمون ماوس اوفر. في جيت دابا فخصني ندير واحد الفونكسيون، يعني ملي كتقولو يعني بداك الفونكسيون شنو كنقولو ملي نحط انا مثلا لاسوري فوق هاد لو شون هذا، يعني دير لي واحد الحاجه خصها تندار. دابا خصني نهز هاد هنايا. مثلا دابا ملي غادي نحطو لاسوري من فوق يعني داك لو شون غادي نافيشيو. فنقدروا اننا يعني لا فالور نديرو هنايا بوان فاليو، حيت ما غاديش يمكن اننا ندخلوها. ليفينمون غادي يدوز قبل ما تكون عندنا لا فالور، فغادي نعطيوها فالور بار ديفو يعني 23. من بعد ملي غنديرو هكذا ملي يدوز الماوس اوفر غنديرو اليرت فيلد بوان فاليو. فدابا ملي غادي نجي ناكتواليزي، فدابا لاحظ ملي غادي ندوز، فدابا هو عنده يعني الفالور ها هي تعطات. فدابا ملي دوزنا لا سوري فوق لو شون تافيشات 23. فعندي بار ديفو يعني لا فالور 23. فهي لا فالور 23. فإلا بغيت مثلا نافيشي يعني مني نكون كنكتب يعني هي كي داون، يعني كي داون ملي كتكون
نجيو لهنا مثلا اكتواليزي، فما غادي تبقى حتى شي حاجة. دابا الا درت هكذا، الا كليكيت غادي يعطيني، الا عاودت كليكيت ها هو افيشاج جي، عاود نكليكي اش، انا ماشي محدي كنكليكي هو كيافيش. كاين مهم بزاف ديال لي زيفينمون، يعني الاغلبيه اللي كنخدمو بهم هما يعني بحال هاد كيت داون، ماوس اوفر، ولا ماوس انتر، يعني ملي كيدخل الكرسور تقريبا نفس الشيء، وحتى ملي كيكون اون فوكس، يعني ملي اون فوكس يعني ملي كتحط لا سوري لداخل، يعني اون فوكس هي هكذا، هي ملي كتحط لا سوري هنا. فإلا جينا دابا اكتواليزينا، فملي غندير هنايا غنكليكي بلا سوري فهو افيشا يعني اون فوكس. إلا جيت هنا افيشا لي كيافيشي فيد حيت ما فيها حتى شي فالور. كاين حتى اون تشينج، يعني ملي كتخرج لا سوري من الاخر، فملي كتخرج لا سوري من لو شون، فدابا حنا غنديرو هكذا. فدابا ملي دخلنا ملي غنكليكي هنايا، شتو معطاني والو، نعاود معرفتش علاش، ربما كاين شي ايرور في هادي، نشوف. فكاين كداك اون تشينج يعني كتخدم، معرفتش علاش. نشوف دابا الا درنا هكذا خرجت، خصني منين نكليكي على برا يعني تافيشا. واخا ماشي مشكل، دابا نعاودو نشوفوها مرة اخرى. فكاين كيما قلنا كاين واحد ليفينمون يعني المهم اللي كنخدمو بيه بزاف، هو ليفينمون كليك. فدابا حنايا غادي باش يعني نخدمو به، فغادي نريكيبيريو حتى هاد البوطون هذا، فغنعطيه واحد الإد نسميوه مثلا بي تي ان، فسميناه بي تي ان اللي هو هاد البوطون هذا اللي هنايا ريشيرش. فمني غادي نكليكي عليه خصني يتافيشا لي الميساج، فغادي نريكيبيريه يعني بالإد ديالو. هاديك اون تشينج دابا نعاود نرجع نشوفها، حيت دابا داك اون تشينج كنخدم بها حتى في الجيكويري، وكل مرة كيفاش كتخلط عليا السنتاكس. فدابا هنايا نريكيبيري وقلنا هداك عطيناه بي تي ان. فدابا منين كليكي انا على البوطون نسميو هادي بي تي ان، فهنايا منين كليكي على البوطون يعني بوطون اون، منين كليكي على البوطون غادي نافيشي لا فالور اللي كاينه في الاخر في لو شون، فغن اكتواليزي. فدابا الا كليكيت غيافيشي لي والو. فإلا جيت درت الصمادي كليكيت فهو افيشا لي الصمادي. فهذا يعني هاد ليفينمون اون كليك فهو اللي كنخدمو به بزاف، يعني في قاع يعني 90% كتخدم به. فنتوقفو هنايا. ففهاد الدرس هذا شفنا يعني كيفاش يعني ريكيبيرينا الفالور ديال واحد لو شون اللي هو هذا، وشفنا حتى لي زيفينمون، شفنا الماوس اوفر اون كليك اون ماوس داون. فمازال غادي نرجع لداك اون تشينج وغادي نشوفوها حتى هي شي خطرات كنحتاجوها. فنتمنى يكون هذا الدرس هذا عجبكم، ونتشوفوا في الدرس القادم ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.